ضيعتي عمرك كله وانتي بتنقعي الزيتون. لا تعالي بقى كده هقولك هنعمل الزيتون النهارده من غير نقع. يعني مش هتقعدي تنقعي فيه 3 ايام وتغيري ميته مرتين و3 مرات في اليوم زي ما بنسمع. لا هنعمله هيطلع ممتاز جدا. لو انتي ما بتعمليش الزيتون او بتخافي تعمليه لا يبوظ منك، لا عايزه اقولك انا عاملاه السنه اللي فاتت واللي قبلها وطالع تحفه ما شاء الله زي العسل. الزيتون هنعمله بدون نقع بطريقه سهله وبسيطه جدا وحاجه كده لذيذه وطعم حلو جدا جدا جدا. عايزه منك بس كده دعوه حلوه ولايك للفيديو وتصلي على النبي في الكومنتات، ويلا نقول بسم الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، ونخش نبدا الفيديو بتاعنا ونشوف هنعمل الزيتون الجميل ده ازاي. انا هنا جايبه زيتون عزيزي. الزيتون لازم يبقى معاكي فريش كده ويبقى صبح، يعني ما يبقاش فيه زيتونيه دبلانه او مكرمشه او مخبوطه او مفتوحه كده او فيها حته بايظه او الكلام ده كله، لا. علشان يديكي نتيجه كويسه لازم الزيتونه تبقى ناشفه معاكي كده وتبقى حلوه ما فيهاش حاجه بايظه ولا فيها اي حاجه. اول حاجه ببتدي ان انا اديله شقه بس كده من الجنب كده زي ما انتم شايفين بالسكينه كده، وشقه بسيطه كده من الجنب. وهقولك على الفرق بين العزيزي والتفاحي. الفرق ان يعني في التخليل هو انا السنه اللي قبل اللي فاتت كنت مخللاه تفاحي وكان لذيذ جدا وحلو قوي، وكانت الزيتونه ملحمه كده وحلوه نفس طريقه التخليل. بس الفرق ان العزيزي بيقعد اكتر شويه عن التفاحي. فانا ليه جبت عزيز المره دي ما جبتش تفاحي زي كل مره؟ علشان انا رحت السوق ما لقيتش التفاحي موجود خالص في السوق، اتاخرت عليه شويه فجبت العزيزي فلقيته وجبته. وانا كده كده اصلا هخلله ومش هفتح عليه ان شاء الله غير على رمضان بامر الله. هيكون عدى شهرين 3 4 هيكون بقى معايا زي الفل. ال ال الزيتون التفاحي يعني ممكن شهرين وتاكلي منه، لكن العزيزي بيقعد شويه ممكن تاكلي منه بعد 3 4 شهور كده. يعني هنفتح عليه ان شاء الله كده على رمضان. خدته بقى انا كده وخرجت بره كده قدام الشاشه، فتحته كله زي ما انتم شايفين كده بالسكينه، يا دوب فتحه بس كده واحده بس من الجنب. وجبته بقى اهو زي ما انتم شايفين. ببدا بقى ان انا اشيل اللي هو الزيتون اللي هو لونها محمر دي، لان الزيتونه الحمرا دي طريه معايا شويه والزيتون الاخضر ده جامد. فانا هشيل الزيتون الاحمر ده كده هخلله في برطمان صغير لوحده. تمام اهو زي ما انتم شايفين كده ده هخليه لوحده لانه ده هيتعمل اسرع شويه من اللي هو الاخضر ده. تمام كده الزيتون بقى معايا نضيف وزي الفل اهو مغسول ومتنشف وشقينه كده من الجنب زي ما انتم شايفين. تعالوا بقى نعمل الخلطه الجباره بتاعته. اول حاجه هحط فيه شويه جزر مبشورين. انا هنا عامله 2 كيلو من الزيتون، حط عليهم يعني جزرتين كده مبشورين زي ما انتم شايفين. هو مش اساسي بس احنا بنحب الحاجات دي بنحب ناكلها كده مع المخلل بتبقى طعمها يعني حلو. يا حبايبي الخطوه دي اختياري. وبعدين كمان بحط شويه عصفر. كل الحاجات دي العصفر برضو معايا اختياري. ممكن كمان تحطي شويه حبه البركه بس انا مش هحط حبه البركه علشان بتغمق معايا الزيتون وانا مش حباه. كمان هحط 3 معالق كبار مليانين من هريسه الشطه الحمراء، بتدي نكهه حلوه جدا جدا. وممكن كمان تدقي معاها قرنين فلفل اخضر كده برضو هيدوا طعم حلو قوي. وعايزه اقول لك كمان خدي بالك ما تبقاش الهريسه بتاعتك حراقه قوي ولا حاميه قوي، ولا كمان الفلفل الاخضر هتحطيه يكون حامي قوي عشان ما يبقاش معاكي الزيتون حامي قوي كده وسبايسي عشان نعرف ناكل. نزلت كمان ب3 معالق كده كبار برضو مليانين من الملح، وبقلب بقى الخليط ده كله مع بعضه كده. والملح هنا خطوه مهمه جدا عشان يعني بيطعم لي برضو الزيتون. تمام. وهنعمل حسابه برضو في المحلول اللي هنعمله. بقلب بقى كل الكلام ده كده مع بعضه كويس قوي زي ما انتم شايفين كده. في ناس بتحط فلفل مع الزيتون، لكن انا ما بحط الزيتون، انا بحط ليمون بس. وهوريكم بحط كمان الليمون ازاي. انا بحطه كده بطريقه معينه، مش بحط الليمون بحاله. هتشوفوا معايا دلوقتي في الفيديو. جبت بقى البرطمانات بتاعتي كده، دول هياخدوا معايا برطمانين. البرطمانين دول مغسولين ومتعقمين. يعني ايه؟ يعني غسلاهم كده بميه سخنه وناشفين تماما من اي ميه فيهم، ما فيهمش اي ميه خالص. تمام كده. يعني تنشفي البرطمانات بتاعتك كويس جدا. عبيت بقى كميه الزيتون كده، حطيت شويه في برطمان وهحط شويه في البرطمان التاني. يعني هقسم الكميه دي على برطمانين كده، وهخلي البرطمان بتاعي ما يبقاش مليان قوي عشان هعمل حساب الليمون اللي انا هحط. بمعنى ان ما نملاش البرطمان زيتون قوي على الاخر ونسيب كده ربع البرطمان من فوق فاضي كده لليمون. خلاص كده مليت البرطمان كده. هظبطهم بقى اخليهم كده يبقوا قد بعض. بعد كده بقى معايا الليمون، معايا نص كيلو ليمون
عصرته كله كده زي ما انتم شايفين. هاخد عصير الليمون اهو، والقشر بتاع الليمون انا بروح حطاه كده فوق الزيتون. طول عمري بخلله بالطريقه دي، ما بحطش الليمون بحاله، لا انا بحب احط في الميه بتاعه الزيتون عصير ليمون، فبعصر الليمون كده وباخد بقى قشر الليمون اللي انا عصرته احطه. عايزه اقول لكم بيتخلل وبيبقى زي العسل وبيتاكل كده مع الزيتون، بيبقى طعمه جميل جدا. جربي الطريقه دي وهتدعي لي ان شاء الله. المهم حطيت بقى قشر الليمون كده على البرطمان، وهنا فايدته برضو انه بيحمي الزيتون ويخلي الميه تبقى واصله لحد الزيتون اللي هو فوق. تمام كده. بعد كده معايا بقى لكل لتر ميه 4 معالق او 5 معالق من الملح، على حسب الملح بتاعك خشن او ناعم، او يعني هتحطي قد ايه. تمام كده. لو الملح بتاعك ناعم وبيحدق قوي هتحطي 4 معالق كبار مليانين على كيلو على لتر الميه. لو الملح بتاعك خشن شويه وحاساه مش بيحدق قوي يعني، فهتحطي 5 معالق كبار مليانين. تمام كده. زائد ان احنا عاملين الخلطه بتاعت الزيتون برضو حاطين فيها ملح، ما ننساش الخطوه دي. حطيت بقى الملح كده على حطيت الميه زي ما قلت لكم مغليه، مش عارفه قلت لكم ولا لا، بس المهم ان الميه دي انا غليها من قبل ما ببدا اغسل الزيتون خالص، بغليها وبسيبها جنب تبرد. تمام كده. الخطوه دي برضو مهمه جدا، بنخليها تبقى دافيه كده، تبرد تماما كده تبقى دافيه. وباخد بقى على لتر الميه من 4 ل5 معالق كبار مليانين من الملح. حطيتهم كده وقلبت كويس جدا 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 لما الملح داب معايا، ورحت نازله بقى على البرطمانين كده زي ما انتم شايفين، وبدات ان انا احط على وشه زيت زيتون. بيدي طعم حلو جدا وبيديله لمعه وبيبقى حلو قوي، وكمان بيمنع ان هو يدخل اي هواء على الزيتون بتاعنا، ما يعملش بقى اي ريم ابيض ولا اي حاجه من دي. تمام كده. لو ما عندكيش زيت زيتون حطي اي نوع زيت عندك عادي، بس اهم حاجه يكون زيت ريحته حلوه، يكون زيت نضيف، بلاش زيت التموين. زيت يكون نضيف كده زي زيت عباد الشمس، بس يفضل ان هو زيت زيتون. لكن لو ما عندكيش مفيش مشكله، حطي اي زيت موجود عندك. بعد كده بقى حطيت كيس كده قفلت بيه البرطمان كويس جدا، ورحت بقى قافله الغطا كويس قوي وبقلبه كده تقلبتين، وبعد كده خلاص. مش لازم ان احنا كل يومين 3 نقلبه على الناحيه دي وعلى الناحيه دي، لا خالص، هنستغنى عن الخطوه دي، لان احنا قلبنا كل الجزر يعني قلبنا الزيتون بالملح بالجزر بكل المكونات اللي حطيناها. تمام كده. وسقيته بالميه بقى بتاعته بالمحلول بتاعه، وبقى معايا كده زي ما انتم شايفين حاجه زي العسل. ان شاء الله افتح معاكم على رمضان كده، مش هفتحه خالص ولا هاجي جنبه غير على رمضان ان شاء الله. ربنا يبلغنا ويبلغكم رمضان على خير يا رب كده. طبعا هطلعه معاكم ونطلع طبق كده جنب السحور وجنب الفطار، هيبقى حاجه جميله قوي. متنسوش بقى حبايب قلبي تحطوا لايك للفيديو، وحطيتش لايك للفيديو هزعل منك. ان شاء الله اسيبكم في رعايه الله، اشوفكم في فيديو جديد على خير، مع السلامه.